السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا في احسن حال واحوال، ونلقاكم دائما نتوما والعائله ديالكم ووليداتكم في احسن الاحوال. مرحبا بكم معنا في قناه الهام في وصفه جديده. اليوم ان شاء الله غادي تنال الاعجاب ديالكم. وصفه خفيفه، قرص او قراشل، كل واحد كيفاش كيقول لهم، كيجيو ممتازين خفافين بدون دلك بدون مجهود، ما فيهم لا بيض ولا زبده. ان شاء الله غادي تجربوا الوصفه وغادي تنال الاعجاب ديالكم. كيجيو خفافين رائعين ممتازين فشفشين، كيجيو رطب. ان شاء الله غادي تجربوا الوصفه وغادي تنال الاعجاب ديالكم. كيجيو خفافين بزاف رائعين. وما تنساوش الى عجبتكم الوصفه تشتركوا في القناه وديروا جيم وديروا ان شاء الله ابوني باش يوصلكم دائما كل جديد، وبارطاجيو الوصفه الى عجبتكم مع الاقارب ديالكم والاصحاب. وشكرا. وغادي ناخذوا الاناء اللي غادي نخلطوا فيه المقادير، وغادي ناخذوا 2 كؤوس من الحليب الدافئ، كؤوس كنا دفيناه ما يكونش بارد. 3 ملاعق من السكر الخشن سنيده، وكذلك ملعقه كبيره من الخميره، حبيبات. الى عندكم حتى العجين استعملوها. صافي كنخلطوا المقادير. صافي كنخلطوا باش ينسجم لينا الخميره مع الحليب. غادي نضيفوا دابا كاس من الدقيق، نفس مقدار الكاس اللي عبرتوا به الحليب. كنكبوا باش نخلطوا هاد المقادير. صافي حتى كتنسجم العناصر كلها اللي خلطنا. والان غادي نغطيوها بالسلوفان، نخليوها واحد مده تقريبا 10 دقائق الى 15 دقيقه باش ترتاح مزيان، باش ندوزو نكملو باقي المقادير. صافي كنخليوها ترتاح. بعد ما خليناها تقريبا واحد 10 ديال الدقائق غادي نحلو السلوفان باش نكملو باقي المقادير. غادي نستعملو معلقه صغيره ديال الملحه، غادي نستعملو ساشيه ديال الفاني فوقها هنايا، كذلك غادي نستعملو الزريرع، ملعقه من النافع، معلقه ديال الزلجلان، ومعلقه ديال حبه حلاوه. نستعملو 3 ملاعق كبيره ديال زيت المائده، 3 ديال المعالق كبار ممتلئين بزيت المائده. غادي نخلطوا العناصر باش تنسجم لينا، باش نمرضوا، باش نديروا الطحين. كنبقاو نضيفوا الكميه بشويه حتى كتنسجم، حتى كتبان لينا القياس ديالها. والعجين ما كتكونش قاصحه ولا كتكونش خفيفه، كتبقى تلتصق شويه في الايادي ديالنا منين كنساليوها. صافي بعد ما كملنا غادي نجيب كاس ديال الطحين الاول، غادي نضيف الكاس الثاني كذلك بالكاس الاول اللي درنا. دابا راه هي 3 كؤوس، وعندنا ميزاننا بالنسبه للدقيق، راه كنبقاو نزيدو شويه بشويه حتى كتجمع العجين. غادي نبدا نجمع العجين، نضيف الكاس اخر، نضيفو الطحين. عندنا ميزاننا شويه بشويه، غادي نزيد واحد شويه باش ما تقطعش ليا العجين. خاصها تبقى رطبه كما قلت، خاصها تبقى كتلصق شويه في اليدين باش كتبقى القراشل كيبقاو خفاف ما كيجوش مدقسين. صافي كتبقى بحال هكا كتلصق شويه العجينه
دابا غادي نغطيوها وغادي نخليوها تقريبا حتى كتختمر وكيتضاعف الحجم ديالها. صافي نغطيو عليها السلوفان ونخليوها حتى كتختمر مزيان. وراه سر النجاح القرص هو ان نخليوه يخمر مزيان يبقى مده حتى كيبان لينا خمر وطلع عاد باش كنبداو نقرصوه. بعد ما اختمرت العجين وضاعف الحجم ديالها كيف ما كتشوفوا فهي كتولي بحال هكا نفخات. غادي نحيدوا السلوفان باش نبداو نشكلوها كريات صغيره راه كتلصق. الان غادي نجمعوا العجين، ندهنوا يدينا شويه بالزيت باش كنحيدوا داك الهواء اللي كان في وسط منها. كنجيبوا الطاوه مدهونه بالزيت، الا كان عندكم البابي ما كانش عندكم يمكن لكم تستعملوا لاطه مدهونه بالزيت. دابا غنبداو نشكلوا كويرات صغيره على حسب الحجم، كل واحد شحال كيبغي على حسب كيف ما قلت. كاين اللي كيبغيوهم كبار، كاين اللي كيبغيوهم صغار، كيجيو خفاف. غادي نبداو نشكلوهم كويرات بحال هكا ونحطوهم حتى كنكملوا بنفس الطريقه. كيف ما كتشوفوا بعد ما كملت العجين كلها اللي عندي درتها كويرات، حاولت نديرهم على طريقه متساويه باش كملنا. غادي تحاولوا تنزلوا عليهم شي شويه باش ما كيبقاوش فيهم البدعه اولا يجيو غلاضين، باش كيجيو رقاق كيجيو خفافين، حيت مازال غادي نخليهم شي شويه يخمروا. والوصفه غادي تعجبكم انا متاكده، خصوصا انها بدون زبده بدون بيض. كنتمنى الا عجبتكم الوصفه انكم تشاركوها مع الاصحاب والاقارب ديالكم، علاش لا، حتى كلشي يدير هذه الوصفه. وما تنساوش تابوناو في القناه وديروا لايك باش يوصلكم دائما كل جديد. من بعد ما اختمروا كيوليو بحال هكا منفوخين، كنستعملوا صفر بيضه باش غادي ندهنوا القرص او قراشل، كل واحد كيف كيسميهم. ما كياخذوش وقت كتير، كيجيو مزيانين، فقط هما السر ديالهم هو الاختمام. كل ما خمروا كل ما كيجيو هشاش ورطب كيذوبوا في الفم. غادي نديروا صفر البيض ندهنوه مزيان الجوانب كاملين. صافي كنستمروا بنفس الطريقه حتى كنكملوهم كلهم. ودابا غادي نستعمل الزلجلان الابيض اللي متوفر عندكم في البيت. انا متوفر عندي هذا، يمكن لكم ديروا اللي بغيتوا بالنسبه للتزيين. اي حاجه، اللوز كومكاسي، الزلجلان، بطبيعه الحال حسب الذوق. وبالنسبه للكميه يمكن لكم تضاعفوا الكميه على حسب الافراد اللي عندكم. يمكن لكم ديروا الدوبل ديال المقادير باش كيعطيكم كميه. وبالنسبه للمقادير غادي نخليهم في صندوق الوصف. كنتمنى غير تتبعوا الفيديو من البدايه للنهايه باش توفقوا ويجيوكم ان شاء الله القراشل او القرص زوينين ورطبين وهشاش كيذوبوا في الفم. انا غادي ناخذ هاد ثلاثه الوسطانيين غادي نزينهم باللوز كومكاسي كما قلت. طبيعه الحال بالنسبه للتزيين راه كيرجع لكم الاختيار، تستعملوا المتواجد عندكم في البيت. وغادي ندخلوهم للفرن. غادي نكونوا سخناه من قبل، ضروري يسخن قبل ما نديروا فيه القراشل، حيت خاص يكون سخن قبل. صافي ودابا غادي ندخلوهم للفرن. وبالنسبه حتى للحجم يمكن لكم ديروا كبر من هذا الحجم، يمكن لكم تصغروهم ديروهم كريات صغارين، فكل واحد على حسب الرغبه ديالو. بعد ما خرجناه من الفرن كنغطيوه بواحد الزيت لمده 10 دقائق. وهاد العمليه ضروريه باش كيولي القراشل او القرص مفشفش ورطب وخفيف. غادي نحيدو الزيت. وهذا هو الشكل النهائي بعد ما تنفخوا وطابوا. هما كيجيو رائعين رطبين مفشفشين. النتيجه ها هي كتشوفوا، غادي ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ها هو تنفخ حتى تلاصقوا مع بعضياتهم، راه كيجي خفيف بدون دلك بدون مجهود. وهذه هي النتيجه النهائيه.
كنتمنى انكم تجربوها وتقدموا لعائلتكم بالصحه والعافيه ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي للقراشل او القرص. كيجيو خفاف ممتازين ان شاء الله، غادي تجربوهم وغينالوا الاعجاب ديالكم. وشكرا على الدعم ديالكم، وديروا ابوني باش يوصلكم دائما كل جديد، اشتراك في القناه.